السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ندويو على كيفاش الكود ديالنا نصيفطوه للمود برودكسيون، نصيفطوه للمود ديفلوبمون. مود برودكسيون مثلا كليون بغا نعطيوه واحد الريليز فيها قد وقد ديال لي فونكسيوناليتي ديال لي فيتشرز. ملي غنعطيو الريليز خاص الكود ديالنا ابارتيغ من هاد الكود اللي كنكوديو حاليا نقدروا ونكونوا كابابل باش اننا نعطيو واحد لا فيرسيون ديال برودكسيون تكون مينيفيي مثلا اكسيتيرا. او ميم طون الا كنا حنا واحد ليكيب مثلا ديال 10 بيرسون نقدروا نزيدو فيها دي فونكسيوناليتي اكسيتيرا. دونك خاصنا نلونسيوها اون مود ديفلوبمون باش نقدروا نديبوغيو اكسيتيرا. المهم هادو دي كا سامبل. دونك اون فيت كاين بزاف ديال لي سوليوشن ديجا قبل نوريكم باللي في الحلقه اللي قبل اشنو كنا درنا. كنا مينيفينا الكود، ولكن مينيفينا في لو كا ديال ديفلوبمون on va dire production. En fait, on n'avait qu'une seule commande في ديك الوقت اللي هي هذه webpack. دابا en fait بغينا نسيباريو لي زونفيرونمون، production بوحدو و dev بوحدو. دونك اول حاجه افون بعدا نوريكم بلي داكشي اللي كنا درنا قبل راه خدام. ها هو الا مشي باردون الا مشيتي ودرتي هكذا كونسول ها هو مينيفي. الا مشيت بامران ويباك ما غاديش يبقى مينيفي، غادي يولي داك الكود اللي كان عندنا في قبل. فوالا دونك اون فيت ليدي اي سامبل. دونك نجي لهنا غتكتب واحد ديف ياك، وغنكتبو هنا مثلا webpack. فوالا webpack env dev. de la même manière غنديرو prod webpack prod. دونك فوالا هادي en fait غادي تولي une fonction fléchée. هنا غنديرو env نديرو هكا باش ما تلفوش مع السماعه. دونك فوالا وهنا نديرو واحد return وكتسد هنا. فوالا اجي هنا ندير واحد console بوان log. هنا غادي نشوف سكو سافا دوني log باش تبان لينا اكثر. dev true ياك. الى لانسينا في برود لي true مزيان. دونك دابا بغيت انا سيدي هذا امتى نديرو، بغيت اسيدي نديرو غير في لو كا ديال اش، في لو كا ديال البرودكسيون. دونك سي فريمون سامبل. غنخدمو شويه بلا اكما سكريبت 6. ما غاديش ندخل بزاف في لي ديتاي مي اون فيت راه سي سامبل. يسوفي باش ديرو 3 بوين environment بوين prod. نخليها هكا باش دونك الا كانت هادي غناخد هذا سينو طابلو فيت. وبيان سور هنا الا كانوا دي بليغين اخرين نقدر نزيدهم سون بروبليم، مثلا نيو داك البلوغين اللي غادي تزيد. دونك ça ne va pas poser de problème مي بون انا غير باش نقول لكم وصافي. دونك هادي اون فيت بغيتها تلونسا غير في المود برود ياك. دونك نجي نتيستيو دابا هادشي واش خدام. ديجا نحلو هاد البيلد خاصو دابا يتمينيفي. دابا خاصو ما يكونش مينيفي.
واحد القضيه اخرى هنا الواتش كما قلت لكم انت كتكون كتكودي وكتبقى تشوف لي شونجمون خاص ان فيت تعاود تكريا البيلد ياك. هادي اوني بيان داكور خاصها تكون غير في المود، خاصها تكون غير في المود ديفلوبمون ديف. دونك لاحظوا معايا هنايا راه باقي كيدير. دونك اون فا فيريفي في مود برود ما خصهاش تبقى ان فيت قبل كانت خاصو يخرج فوالا كيخرج دابا سي بون. مود ديف ما كيخرجش كيبقى يكوتي ها نتوما لاحظوا فوالا كيبقى يكوتي. دونك فوالا كاينه اون اوتر فاصون اللي ما بغاش يخدم بحال هكا يدير نود env prod node env prod هنا dev pardon env هنا عاوتاني سي فريمون سامبل. غادي نحيد en fait هاديك لا فونكسيون فليشي نحيد وحده من هنا سي بون. دونك en fait هنا نديرو واحد const isDev واش غادي نديرو ليها process env node env isProd bien sûr هي العكس دونك isDev. هنا غادي نجي إلا كان ديف واتش وهنا نقول ليه اجي نسيدي نتيستيو هادشي. كاين مشكل هنا خاصني نقول ليه فوالا سي بون. فوالا شوفوا البيلد فوالا ما كيتمينيفياش هنا برود يتمينيفي فوالا كيخرج فوالا كيخرج. دونك كاين واحد لا سوليسيون اخرى ان فيت دابا راك ما نكذبش عليكم هاد لو كا راه هو لو كا بارفي لان ما فيش ديكا بزاف ما كتبقاش تخيل اشاك يكون عندك مثلا 5 ديال لي بلوغين 10 ديال لي بلوغين اشاك فاش تبقى دير هادي واش برود واش هادي واحد شويه عاوتاني في الواتش واحد شويه والكود غادي يترون واحد شويه غتولي عندك كود سباغيتي. دونك انا سكو جو بروبوز ندير واحد هنا نيو ديريكتوري نسميوه config ياك وغادي ندير فيه هذا وغادي نسميه وغادي نكري واحد اخر هذا غنسميه dev config وهذا refactor نسميه prod config. دونك في الديف غنحيد هادشي انا ما محتاج هذيك امبليفاي دونك غنحيدو هذا في المود ديف. في المود برود الواتش باغ ديفو سي فولس ياك غنحيد هادشي ونحيد هادو دونك فوالا. دونك اون اي بيان داكور في المود برودكسيون خاصني ندير مينيفي الكود با لا بين ندير الواتش لان انا غيمشي ريليز سي بون سي لا برودكسيون. وفي المود ديف راه غنحتاج ندير نواتشي وغادي ما نحتاجش نمينيفي غنبغيه يكون حيت غنبغي نديبوغي اون فا اون بارلي في لا بروشين فيديو ان فيت. دونك هنا غنديرو واحد لا موديف هنا ديف دونك غنديرو ويب باك config فين كاين الفيشي كاين في webpack .dev .config .js
صراحة سي فريمون تري سامبل هادشي، غير خص بنادم يركز شي شوية. هنا في خود اجي نتيستيو اون ديرنيير فوا. ها هو كيقولك راه مشى يقرا من هاد الفيشي، طق هو كيخرج. نتيستيو فيت في، ها هو فريمون خدام، الكود مينيفيي، ها هو ديف، وكيبقى يواتشي هنا is watching the files في المود ديفلوبمون. فوالا دونك كنتمنى تكون بانت لكم الفكرة. هادشي مازال اون فا لونغيشير دافونتاج. اللي بغيت نقول سي كو ملي غتدخلوا واحد البروجي سوفون غادي تسمعوا الكلمات ديال كاين ديفلوبمون كاين البرودكسيون. دونك مزيان تعرفوا بلي كاين سيغتان زعما كاين كيلكو ديفيرونس ما بين لي دو مود. مزيان تعرفوا بانكم نتوما اون طونكو ديفلوبور كتخدموا غير على الديفلوبمون، مي راه ان سيغتان مومون كتحتاجوا انكم تكريو ابارتيغ دو سو كود واحد البندل اللي غيمشي اون برود، وغتحيدوا منه هذيك مثلا لي زوبسيون اللي كاين في الديفلوبمون حيت ما غادي يحتاجوا ما يليقوا والو في البرودكسيون. واحد القضيه كنت باغي نشير ليها، لاحظوا معايا في مود برودكسيون غادي نمشي دونك غادي نكومونتي هاد لا لين باش هاد الكود لي جينيرا ما يبقاش مينيفي. ان فيت اللي كيبغي لي فلاغ على بلاص تقدر تزيد غير ان بي مود برودكسيون هو يمشي يتكلف يمينيفي. لاحظ معايا فوالا. واحد القضيه اخرى قبل نرجع بعدا هاداك الشيء، انا صراحه كنفضل هكا، بغيت لا كوموند ديالي تكون لو بلو سامبل بوسيبل. دونك فوالا واحد القضيه اللي كنت بغيت نشير ليها قبيله ملي كنا درنا نود انف عطينا هنايا ديف وهنا عطينا برود. ان فيت اون ني با اوبليجي دو الفير بور لي دو، نقدروا نديروها غير بور ديف، وملي جينا الفيشي دو كونفيغوراسيون كنديرو واش از ديف كنعطيو كنقلبو واش كاين داك البارام ديف، و از برود ان فيت سي لو كونترير ديال از ديف. دونك سي با لا بين انني نديرها في ندير هنايا نود انف est égal dev وهنا node env est égal prod، نديرها غير في وحده فيهم ونقلب على الفلاغ، والفلاغ الاخرى سي لو كونترير ديالو. دونك كنتمنى تكون الفكره تكون واضحه. دونك هادشي اللي كنت باغي نشير ليه. دونك كنتمنى تكون بانت لكم شويه الفكره، و on va se retrouver في une prochaine vidéo ان شاء الله. الله يسر لكم والله يعاونكم.